اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. انتم علاش تديروا للدريات متابعه و j'aime وحنا رجال وما تديروش لنا j'aime؟ فرحونا بشقله يماكم. دابا النصارى ملي كيولدوا كيدير الدري قدامه في la poussette. المستقبل هذا. ياك، اش كيقول ليه؟ Mon bébé المستقبل. وحنا هادو راه كتركبوا هنا فين كتردوا العهد جالوت ومالوت، عهد بويا عمر. نشد لك طريقة تركاب، سميتها اجي الروزة، ياك؟ طريقة تركاب الروزة الدراري اخوان. صافي، انت وريتيهم كيف نديرو. غدا اللي عم كله قباص. ولا ما داز ولا ما ماشي نزيدو ولا ما اجيك ولا ما انت واش غادي صاحبي؟ دابا دخلت عليك الله، واش هذه بوطه ولا شيخه ولا هذا؟ راه خاصها مضمه، والله ما نكذب عليك، بالله خاصها نعلبوا ليها. بزاف الناس كيسولوني فين غابر. انا جيت لكم اختراع جديد للاخوان اللي ما كيبغوش يطيحوا في المعصيه، ها هو برقع الهاتف. المهم برقع الهاتف الدراري كيخليكم ما تشوفوش يعني الجسم ديال هكا المتبرجات وكذا، وتقدر دير لها j'aime و commentaire وتبارطاجيها يعني مرة اخرى. هذا الاختراع يعني ما كاينش عليه براءه اختراع ولا patent. انا بحال فولفو، يعني اخترعت واحد الحاجة للسلامة ديال الجميع وغنعطيها للجميع access فابور، فهمتي؟ تلاقيت امجنون قط. قط عنده moustache وصاحبي ما عندوش. ايوا الطوبيس حدو البلاكة وحبيبي كيتسناني قدام الساكة. ايوا الطوبيس حدو البلاكة وحبيبي كيتسناني قدام الساكة. ايوا الطوبيس حدو البلاكة. انا مراتي استاذه كتشد 7000 درهم في الشهر، واش خاصني نخدم؟ لا، تزوج عندنا شي اربعة الاستاذات كتجي 28000 درهم في الشهر، صافي، وانت جلس في الدار صحح الامتحانات. بابا، نسولك مع انت ادبي. ماذا قال الشاعر حين طعنوه بالخنجر؟ شاعر شاعر وصافي. شاعر طعنوه بالخنجر، ماذا قال؟ قال اي. ما عندكش. واللي طعنو فاش بغا يطعنو اش قال ليه؟ قال لي هاك فقيرة امك. الجملة الوحيدة اللي كنت نحبها في الفرنسي ramassez vos affaires، هذه نموت عليها. كي كنت نقرا في الفرنسي كي تقول لنا شيخه ramassez vos affaires نطير. دقلي وبرقي ومعشينا الفرقي. طرد القليان ودينا ال client. عقليها شويها المهم غديها. لعل الشيطان وجبد ذاك البسطام. حيت الريح عايش. فار فار في الباب، فار يا خرابي سويد، خرابي الطريق فار. استنى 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 يا ابن الوسخة، استنى. استنى. بالروح وش الحديد هذاك ما تركبش فيه شي. انت شو قالك ممنوع الدريات؟ فين غتبرك الدريه هادي؟ فين غتبرك؟ هنا غتبرك فوق جعبه. واو، شمرة فيها حملة في ظهرها. سكت، راه ماشي كرشي هاديك، سكت. خوتي، الصباح في الرباط ما لقيت ما يدار وجيت في كيطلبوا الفيزا النمسا، كرواتيا، فنلندا، المهم كاينه تا كندا. خوتي، اللي كينشوفو خارج كيضحك كنقول لهم مبروك عليك. خوتي، خرجت واحد البنت كتشوف passeport وكتضحك، عرفتها خرجت لها الفيزا. قلت لها مبروك عليك، عنقاتني. والله لا تحركت من هنا، عزيز عليا نشوف بنادم فرحان. ماما، شنو هو الديكور اللي درتي دابا؟ جردة مردوخ. هادي فاش تكون جاية من العين من هنا غتسيبي ال rond-point. دالطون عرفتيهم تيك توك وضربي الصندره في عاج. شايف ابو شعيله؟ كانت متغطيه. يا سلام. فتبرجت فدخلت النار. والرئيس، نعم. علاش العيالات ما كيخدموهمش في الوقاية المدنيه؟ ما عرفتيش علاش؟ علاش؟ لا اله. علاش؟ هما راه ما كيشعلوا العافية، ما كيطفيو. سود الله وجهك، سود الله وجهك. اقول هذا كيف شكيتها؟ عمرك شتي شي مراة تتعترف بالغلط ديالها؟ امي تتعترف بالغلط ديالها، كتقولي الغلط الوحيد اللي درت هو انني ولدتك. Oh sorry sorry، بالغلط بالغلط، sorry sorry sorry، ما كنت، sorry sorry sorry. تبغى كباب احمد؟ ايه اعطني. ياك ما عندكش التفاح هذا ما صاحبي؟ ليش تفاحت هذا؟ ها هي صاحبي، ها هي. الله يلعن. راسك سنة بسيطة لتحت، بس ابتسامة بسيطة لتحت.